ومسهلا ومرحبا ومرحبتين. Hi hi، كيفكم؟ اهلين. أنا رغد من العراق. انت شو اسمك؟ رغد مونرو، تشبهي مارلين مونرو. بس أنا مجنونة بهيفا وهبي. والله؟ انت بتحبي هيفا، ما بتخافي انك تضاربي عليها يعني؟ أني؟ ايه يمكن. ها لمين بدك تغني لنا؟ غني لنا لعبد الحليم؟ طب غني لنا انا. انت تعيكي. بس أنا شوي مريضة، ماخذة برد، وصوتي يعني صوتي كل كتير رايح يعني عادي. عادي. بدي اشوفه بعينك حب. بتغني ولا لسه ولا لسه ابتدتش؟ قلبي عيني وتبقى عليك، وبدي بقلبك كون قلبي بأمرك منه بأمري، انت اغلى حب بعمري، عم تكتب لي عمر جديد. اكتر من حالي بتعرفني اني بحبك، ما تحلفني لانك حبي الوحيد.